Hey guys, what's up? اليوم انا واحمد الامير بطرابلس، جيت على طرابلس ما بعرف كيف بالباص. Okay؟ واليوم طالع بالي كيبكم جينر، رايحين على البحر. في spot هيدا هون رمل على بالمينا location بتكون. كليمون كثير متحمس يعمل كونجينر، ف let's see what's gonna happen. بدي اعمل كونجينر. هوب وصلنا هون على الشط. اول شيء ححمي هيك على الخفيف، بلش بعدين حنطر الكونجينر. Deal. طب مي. Yes، 1:30. Nice. Do it. Go! Let's go, send it! Send it! Yes! Yes! ما بيأثر ما بيأثر، يلا let's go, go for it, go for it, go for it, go for it. Send it كليمون! Yes! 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 Welcome gear full bro. Yes! Send it! Yeah! Yes! Yo! Yo! Let's go! Let's go كليمون! والله وحش وحش وحش. Go! Yo! Super straight! Come on, mate! Oh, وحش وحش وحش. Holy shit! Come on. Yes! أول مرة بعمل كونجينر، كثير مبسوط عن جد، ما استغربت إنه فيني أعملها. بدي أشوف إذا هلا فيني أطلع كونجينر، أطلع من بعدها شيء، ما بعرف شو هو بس حاطلع من بعدها شيء. Let's go! Go! Yoo-hoo! What now? Let's stop here. أنا شايف رجعت عم بطيروا ورا. علي علي. هلا نحن بددة ورايحين نعمل camping. Let's go. من شوي وعينا وصحصحنا وهلا بدنا نروح نتروق. إذا بدك تاكل. Yes. تعملوا subscribe، ما بدي لكم تكونوا انا. Holy shit man. Subscribe now.